السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة مباركة لكل أحبابي المتابعين. اليوم إن شاء الله أسهل طريقة لرسم الجبال والصخور في المناظر الطبيعية لكل الفئات. في البداية تلوين السماء باللون البنفسجي، ودمجت اللون البنفسجي مع الأبيض أعطاني هذه الدرجة. وممكن تضيفوا البنفسجي كمركز لوني يعطيكم درجة أقوى من هذه. ممكن أنا خففته بالأبيض، بغيت هاد الدرجة لأنني غندير لون لتحت غادي ينجذب وينسجم ويتأقلم مع اللون ديال السماء. الفرشاة عريضة كالعادة. لاحظوا اللون لتحت لون رمادي وأزرق وبنفسجي، وضفت ليه اللون الأخضر. لاحظوا الدرجة ديال اللون لتحت غتكون بحيرة بالفرشاة وبنفس الفرشاة. كما قلت التخطيط ديال المنظر عبارة عن جبال كبيرة بجانبها صخور كيف ما كتشوفوا، ثم سلسلة من الأشجار غتمشي في خط أفقي مباشرة تحت الجبل. وكل جزء من هذا المنظر غادي نخلي ليه مساحة في نبان ويظهر، لذلك التأطير غادي ناخذ ليه مساحة ما بين العنصر والعنصر. لتحت غندير مروج. نبدأ في رسم السحب باللون الأبيض، ودائما كتبدأ عملية رسم السحب بطريقة تدوير الفرشاة واللعب بالفرشاة. ولاحظوا كيفاش كنحاول دائما بخفة نخدم الفرشاة بطريقة ذكية، نحاول نلعب بها يمينا وشمالا ونقلبها باش ندير الموتيف. لاحظوا العملية. وكذلك نداخل ما بين الأشكال، نحاول ندخل شكل في شكل وندير حركة مختلفة على حركة أخرى باش نصنع الموتيف. ولاحظوا كنمشي بطريقة واحدة، يعني أشكال أفقية ديال السحب، ثم نجيب اللون البنفسجي تقريبا بحال الدرجة ديال الخلفية، ونحاول ناخذ من السحب دائما لتحت المساحة تحت السحب باش يبان انعكاس ديال الظل ديال السحب، وبالتالي تعطيني أشكال ديال سحب مدورة لها ظل في السماء وتبان واقعية كيف ما كتشوفوا. جوج المراحل. المرحلة الأولى كنحاول نشكل السحب باللون الأبيض، الثاني كنظلل، وممكن نضيف ضربات أخرى وتقنيات أخرى، ولكن كما أعتاد دائما مع أحبابي كنحاول نخفف التقنيات باش تجيكم الخدمة سهلة وتحاولوا ما أمكن تبعوا مرحلة بمرحلة وتاخذوا الاستفادة الأكثر الكبيرة من هاد الدروس. لاحظوا العملية بخفة. الآن غنجيب اللون الأزرق والبنفسجي والأسود، وبطبيعة الحال كنضيف دائما اللون الأبيض كدعامة للمركزات، واللون الجبل بلون الظل. لاحظوا الدرجة ديال اللون قوية. نحاول دائما نعطي مساحة للجبل فوق لتحت، غنخليه للون آخر. غنضيف الأزرق والأبيض على نفس التركيبة ديال الجبل الفوق. لاحظوا الدرجة اللي غيرت اللون تماما، وغندمج ما بين اللونين ما بين الفوق والتحت، لأن الألوان لتحت غادا تاخذ انعكاس ديال البحيرة لتحت. وبطبيعة الحال نخلي المساحة ديال التلوين ديال الأشجار، ونمشي للخلفية ديال الجبل ما تبقى من الجبل اللي على أقصى اليمين، خلفية الأشجار اللي غيكون فيها تتمة أو تكميلة ديال الجبل. لاحظوا اللون شبيه باللون اللي درتو تحت الجبل تماما، وغيمشي تكملة للسلسلة ديال الجبال. الآن غنضيف بعض التفاصيل للصخور لتحت بنفس اللون اللي كاين في الخلفية، ضفت عليه الأبيض باش نبين صخور وتضاريس ديال صخور. الآن نمشي للأشجار، اللون الأسود والأخضر باش ندير لون ظل ديال الأشجار. نبدأ به هو الأول. ولاحظوا عملية التلوين في هذه المرحلة كندير عملية سهلة، أي فرشاة نعزلها ونلون كندير طلاء. المهم نتبع الخطوط اللي خططت الأشجار، لأن غتجي عملية أخرى ديال تكوين الموتيف اللي غتشوفوها من بعد. هذه المرحلة غنلون فيها الأشجار فقط. نمشي على طيلة الخط الأفقي من أقصى اليمين إلى أقصى اليسار، ونحاول ضربات الفرشاة نبدلها. أحيانا مرة نلون
بجرات، ومرة نلون بضربات كيف ما كتشوفوا، باش نحاول حتى في الضربات نخلق الموتيف ديال الاشجار وتبان التحاديد ديال الاشجار. لاحظوا العملية ديال الضربات والتلوين دائما. تنكمل المساحة في خط افقي، غتعطيني خط افقي لتحت، تبقى لي المروج نبدل لها لون اخر ونحاول نخفف اللون الاسود والاخضر باضافة الاخضر لتحت باش تبان شيئا من الخضرة، لان هذه لتحت كل مروج. بطبيعة الحال خاصني نغير اللون، ما يمكنش ندير لون واحد باش ما تجيش حتى اللوحة يكون فيها الجفاف اللوني. التنوع اللوني من اساسيات جمال اللوحة وجمال المناظر الطبيعية. لاحظوا اللون. الان غنجيب الفرشاة المروحة ونحاول نصنع الموتيف ديال اشجار الصنوبر. لاحظوا عملية صنع الموتيف، يعني التحديدات ديال الحشائش اللي كتكون بجانب الاشجار، لان فرشاة المروحة عندها رأس مسنن وكتخلق ليا بعض الموتيف اللي كيبين ليا الشجرة على حقيقتها. لاحظوا الجوانب فقط، ما نتعمقش في اللون الداخل لانني اللون درته كنحتاج الان الموتيف فقط. لاحظوا من الجوانب ديال الاشجار كنحاول نصنع الموتيف ديال الوريقات ديال اشجار الصنوبر، وهكذا حتى انتهي دائما بفرشاة المروحة. واحيانا نختار فرشاة اللي ربما تكون بحال فرشاة المروحة. ولاحظوا الموتيف كيفاش تغير الان الشكل ديال الاشجار بهاد الضربات ديال فرشاة المروحة. فرشاة المروحة جميلة في صنع موتيف اشجار الصنوبر، وكتعطيني حتى التعدد ديال اشكال الاشجار كيف ما كتشوفوا، وهكذا حتى انتهي. الان غنمشي للجبل، غنجيب اللون الاصفر والاحمر والاسود والابيض باش نبدا ندير في التفاصيل ديال الجبل الفوق بفرشاة مسطحة. ولاحظوا العملية ديال رسم التفاصيل والموتيف كيفاش كنديروا بالفرشاة. كنحط الفرشاة مسطحة باش تعطيني تفاصيل وتحديدات خاصة بهذا النوع ديال الجبل. لاحظوا، ونحاول دائما نلعب بالفرشاة، ما نمشيش في اتجاه واحد، نحاول نجي وندور بالفرشاة باش نصنع تحديدات ديال هذا النوع ديال الجبال اللي في شكل صخور كيف ما كتشوفوا، جبال ديال التراب. نخفف نفس الدرجة ديال اللون بإضافة الأحمر والأصفر وبعض اللون الأبيض، يعني غنبدا ندرج في اللون شيئا فشيئا باش ندير تدرج نحو الجهة اليمنى، لأن الانعكاس الضوئي في الجبل جاي من الجهة اليمنى. ولاحظوا كيفاش كنحدد دائما الموتيف والتفاصيل ديال الجبل كتظهر شيئا فشيئا. لاحظوا كيفاش كنجر الخطوط وكنرابط ما بين الخطوط في شكل رائع. بالتالي غنبدا نكون في التفاصيل شوية بشوية. لاحظوا دائما نمشي لأقصى اليمين وندخل بدخلات خفيفة، نخلي دائما واحد المساحة ما بين اللون ديال الإضاءة واللون، لأن كما قلت ضروري يبقى لون الظل بين وظاهر، وهذا هو السر ديال جمال هاد الضربات. ثم نخفف بإضافة اللون الأبيض والأصفر، نفس الطبقة ديال اللون غنضيف لها اللون الأصفر والأبيض، كتعطيني لون مضيء جدا وننهي به ضربات ديال الإضاءة. لاحظوا طريقة جر الفرشاة، حاولوا تنتبهوا للضربات لأنها ضربات مهمة كتنهي المنظر وكتعطيه شكل رائع من التفاصيل. لاحظوا، ونخلي المساحة ديال اللون اللي درت من قبل ظاهرة وبينة. كيف ما شفتوا دائما كندير لون فوق لون، ولكن اللون اللي كيكون لتحت يبقى دائما ظاهر. ثم نزيد نخفف اللون بإضاءة الأبيض مرة أخرى، وندير إضاءة نوزعها في مناطق في الجبل خفيفة، نديرها على الجوانب ومن الفوق ونوزعها
بشكل معقلا وبنفس الفرشاة كما ترون. بالتالي كنحصل على إضاءة رائعة في الجبل وموتيف قوي كما ترون الفوق والتحت. ثم نخفف اللون تحت الأزرق بإضافة الأبيض مرة أخرى، وندير حشائش ومروج فوق الصخور اللي كيبان انعكاس ديال البحيرة لتحت عليها، هي في شكل صخور كما ترون. ولاحظوا الضربات ديال الفرشاة، ندير مروج وحشائش بضربات خفيفة ما نكترش باش ما نكدسش اللون. ثم ندير اللون البنفسجي غيعطي لي انعكاس ديال الجهة اليسرى، لأن الجهة اليسرى خليتها بظل، غنخففها بواحد الإضاءة خفيفة كما سترون، ونعمم اللون البنفسجي في هذه المساحة. ثم نجر بنفس اللون جرات خفيفة كما قلت، ونعطي بعض التفاصيل وتحديدات للجبل مع الحفاظ على المساحة ديال الظل تحت. ولاحظوا كيفاش كتخدم الفرشاة، دورين، الدور الأول بضربات والدور الثاني بضربات أخرى، وهكذا دائما. الآن نمشي للأشجار، نجيب اللون الأخضر، ولكم الاختيار للون الأخضر في هذا المنظر، لأن المنظر هنا عام ومنظر مضيء برمته. لكم الاختيار في درجة اللون. شوفوا درجة اللون اللي اختاريت أنا، كندير دائما اللون على الجهة اليمنى من كل شجرة، وما نكدش اللون، يعني ما كنديروش كتال، كنحاول نضربو بضربات خفيفة. ونبدل الفرشاة، درت فرشاة، الآن درت فرشاة المروحة، بدلت الفرشاة. لاحظوا نحاول دائما نمشي للجهة اليمنى ونجيب خطوط عمودية، بطبيعة الحال ما نجيبهاش في خط عمودي. لاحظوا كيفاش كنلعب بالموتيف، كنحاول نميل دائما، ندير واحد الميلان باش يبين لي أشجار لتحت، كذلك ما نمشيش في خط عمودي. لاحظوا، وغنمشي طيلة هذا الخط الأفقي من اليمين إلى اليسار بنفس الطريقة ديال العمل، يعني نحاول نضرب ضربات وننوع منها باش تعطيني شكل ديال أشجار لتحت، أشجار الفوق، وأشجار متداخلة. وإلا لاحظتوا راني درت لون واحد، بإمكاني ندير لون وندير لون آخر ولون آخر، ولكن أكتفي بالقليل المفيد. وانتم كتشوفوا بجوج لمسات أشجار واقعية كما ترون. وهذه المسألة كتسهل عليكم حتى العمل وطريقة العمل، لأن كثرة التفاصيل كتشوش على أحبابي الاستفادة أعلم هذا. لذلك كنحاول نخفف ونعطي القليل المفيد. لاحظوا كيفاش كنداخل ما بين الضربات، ضربات مائلة وضربات عمودية وضربات لتحت وضربات لفوق، ولكن دائما على الجهة اليمنى، نخلي الجهة اليسرى كلها ظل. لاحظوا أحبابي. ثم نجي المساحة لتحت، نمشي في خط أفقي بضربات ديال الفرشاة العريضة. لاحظوا الضربات، كنحاول نزيكزاكي عموديا الضربات باش ندير حشائش. لاحظوا حشائش عمودية غتكون بمثابة مروج لتحت. هذا الخط كله غيمشي بهذه الطريقة، لا بأس باش نبدل اللون، ولكن يكون لون أخضر من نفس عائلة الدرجة الأولى. نحاول نغير اللون ونداخل، نحاول نداخل اللون أخضر مع اللون أخضر باش في نفس الوقت يبان تنوع لوني وتبان الغنى اللوني ديال اللون الأخضر لتحت. ثم نبدأ نضرب الآن بخطوط كذلك أفقية باللون الأصفر والأخضر، لون فستقي كيف ما كتشوفوا، باش ندير مروج منعكس على الإضاءة ديال الشمس، وتعطيني هنا بساط ديال المروج كيبان ظاهر بالفرشاة العريضة. لاحظوا الضربات، وحاولوا ما أمكن دائما تحفظوا معايا كاع الخطوات اللي درت في هذا الدرس، لأن أي مرحلة مهمة لكم، لذلك خاصكم تتبعوا المراحل وتحفظوها وتوعوها باش تطبقوا كل درس من الدروس اللي درنا. والغاية من هذه الدروس هي أن يستفيد كل مبتدئ ويحاول يطبق في الورشة ديالو وفي العمل ديالو. ثم غندير نفس الطبقة ديال لون الأشجار، نضيف عليها الأزرق
ونديرها انعكاس لتحت بجرات عمودية من الفوق إلى التحت. ولاحظوا كنمشي على كل مساحة فيها الأشجار وندير انعكاس لتحت بجرات عمودية، وغنمشي على طيلة هذه المساحة ديال البحيرة لتحت. لاحظوا كيفاش كندير الموتيف. وبطبيعة الحال دائما الجرات والضربات كيكونوا عموديا من الفوق لتحت، ونحاول دائما نمشي متوازيا مع الأشجار اللي الفوق. نحاول ندير انعكاس يشبه تماما الأشجار اللي كاينين الفوق، نحافظ على المساحة ما بين الأشجار الفوق والتحت باش ندير لي انعكاس صحيح ومتوازن مع الأبعاد ديال الظل والانعكاس. لاحظوا اللون كيفاش كيبان، لون أخضر والأسود إلا ضفنا ليه الأزرق كيعطي واحد لون رائع كيف ما كتشوفوا، وكيبين لي انعكاس أكثر وأقوى في المنظر كيف ما كتشوفوا، مع أن الأشجار فيها الأسود والأخضر، ولكن في المياه كنحاول نضيف الأزرق لأن المياه زرقاء. حاولوا تفهموا هذه المسألة. لاحظوا الضربات ديال الفرشاة دائما كنمشي مع توازي ديال الأشجار اللي كاينين في الخط الأفقي باش تبان الانعكاسات واضحة ومتوازية وقانونية. الآن غندير واحد الانعكاس ديال الجبل خفيف فقط، ما نديرش كاع التفاصيل في المياه. كندير لون بنفسجي أبيض وشيء من الحمرة والصفرة، ودرت شكل ديال نصف دائرة باش نبين الشكل ديال الجبل في المياه. ثم ندير خطوط عمودية غتدل على الجذوع ديال أشجار الصنوبر على الجهة اليمنى باللون أسود وأحمر. لاحظوا خطوط دائما متوازية، وندير واحد الخلفية ديال مروج منعكس عليها الإضاءة ديال المنظر. غتشوفوا كيفاش غتبان من بعد، كتبان بحال الخلفية وراء الجذوع ديال أشجار الصنوبر. لاحظوا وكنمشي على التوازي ديال الجذوع باش ندير خط كذلك شبه أفقي كيبين لي الخلفية ديال مروج مضيئة فيها اللون الأصفر والأخضر. ثم نكمل ما تبقى من الحشائش بضربات أفقية من الفرشاة، وبهذه الضربات ندير خط غيبين لي الانعكاس، نكون نهاية المنظر الطبيعي ديالي. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من التقنيات وجاتكم بسيطة وقررتوا باش ترسموا مثل هذا المنظر الطبيعي اللي حاولت نبسطوا. ما تنساوش دائما أحبابي الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والبارطاج بين أحبابكم وأصدقائكم. تحية طيبة لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.